الوالد انا جيت لعندك. جيتي الله يجيبك تحلق. كيفاش تجيبني تحلق؟ واش انا جاي الوالد نزورك؟ شحال هادي ما جيت لعندك وانت كتقول لي لا. بوس بوس لوالديك. هادي شهرين ما جيتي عندي. بخير بعدا. جي عندي مزيان. انا ضيوت قاعد دقي الباب بعدا. لا ماشي بابا، ماشي بابا. حتى الوالد ديما فين ما كنجي لعندك كدير لي. علاش ما هو باب هادي؟ باب مسدودة هذاك من باب. باب هي من الاداب، دق الباب عاد يجي عندي نوضي تقعدي عليا لهي. انت نصلي والديك. بالمز مغلقة. زيد دابا. زيد لا يعطيك مصيبة زيد. كنقول غا شكون؟ كنقولوا قريب حنا من شكون. لا لا تجلس. ما كان الوالد داير لنا لا يمشي لا والو. ضروري كاينه الفلوس. جايب غا داك الدحش كيمشي غا ما عرفت كي كيداير يمشي. حنايا دايرين مور 4 الروايات، انت داير ديال جوج. ديال جوج حسن. ديال مور 4 الروايات تنقول لك كيمشي تيديماري يعطي غير ياكل ويشرب تيمشي تنقول لك سلامات. هذا ما تياكل ما تيشرب. نشير عليك نطيح. واش انت مازال صاحبي؟ نشير عليك نطيحك. قال لك غيجيو صحاب لا يحصى. فكرتي انا دابا خليتي لنا شي عقل بعدا باش نقول لك شي حاجة. بعدا شي يديروا صحاب لا يحصى يفرقوا الفلوس. راه جاي يحصى وشنو عندك وشنو كدا. ما يفرقوش الفلوس. الفلوس. انا سمعتهم قال كيفرقوا الفلوس. وانت اللي غتعطيهم الفلوس الا لقاو عندك شي حاجة زايدة الزيت. غادي تعطيهم الفلوس. انا نعطيهم انا. بحال دابا نعطيهم عندي بيدو الماء، كاس ديال اتاي ولا براد ديال اتاي، بقيريج. انا نعطي والديهم للراس نجمع لوالديك انت وياهم. واش انا وياهم؟ انا واش انايا والله يا والديكم كلكم، والله يا والديكم الكلب يتنشرشكمكم. غنقولها لك. هز عليا ديك الدحش. واش باقي سير حيد عليا لهيه. فين هز عليا الدحش والديك لهيه، سير حيد عليا. الوالد الوالد هاكا مصيبة. مالك شنو عندك؟ شنو خصك عاوتاني؟ هما راهم جاو عندك صحاب الاحصاء. جاو اذا جات الفلوس. واش ما تهودش؟ انا جاي دابا نهبطوا نجيب معايا السطل باش نعمر الفلوس. لا نتسناو هاد مول الاحصاء قال لك يجي يفرق علينا الفلوس. جاي معايا السطل. على الله نشريو شي حميره وشي بقيرات. قال وهاب اشكون؟ قريب. اشكون قريب؟ الاحصاء. الله الله صحاب الفلوس. واش صحاب الفلوس؟ خصنا تندخلو نشوفو شنو عندك. زيد لهنايا، زيد لهنايا، دور من هنايا للسرجم. امين من على يدك اليسار ولا على يدك اليمين؟ والوسط الوسط. الوسط؟ عنده مصيبة ديال البيبان هذا. انا راه قلت لك الوسط. انا هاد الوسط صاحبي. فين داخل حبس؟ قول لي السلام. السلام عليكم. ياك كنشير عليك بهادي. تشير عليا واش انت حمق اصاحبي ولا كيفاش؟ عندك فين تزيد؟ حبس. عندك هنا. غادي. انت تعطيوني الفلوس بعدا. وغنعطيوك الفلوس، خصنا نسولوك بعدا على شي سؤالات ولا هذا تجاوبنا عليهم، ديك الساعة الا كان في المحل ديالهم غادي نعطيوك الفلوس. مرحبا. زيد اولدي دابا زيد. زيد. كي داير عمي الحاج؟ جلسي هنايا، جلسي. فين نجلس؟ جلسي هنايا. جلسي. راجل هذا. عرفناك راجل. كي داير عليا؟ لا يبارك فيك. بخير. بخير. صحيحه. نتوما شكون قلتو تتفرقوا الفلوس؟ السطل ها هو بدا تعمر. حيد الشكاره، حط ها الشكاره. شنو تشوفي؟ كنشوفو هادشي اللي عندك هنا. واد مخزرين وباب محشره وباب محطوطة. الخو الخو الخاوي. تيبان لي برزقك. فين هو هذا الرزق بسخط الوالدين؟ فين هو؟ هل هذا رزق؟ انا بغينا نسولك واحد السؤال تجاوب. راه عاد واحد الزيموق ولدي جا عندي برزتني نزومق امك. ها نقولها لك. لا قول لي نعرف الشيطان. والله تنزوقك وما عمرتي لي هاد السطل هذا. ما راك بعقلك الحاج. غادير عليا نضيض راه تبقى تهيبل عليا هنايا. دابا قول لي شحال عندك من ولد؟ علاش التليفون لاش؟ ضروري باش راه احصاء، خصنا نحساو شنو عندك. حصايني؟ نحساو شنو عندك، شنو كتملك في راس مالك، شنو عندك. شنو راس هذا عاوتاني؟ دابا اسمعني، دابا شحال عندك من ولد؟ هو نحسب راه عندي شله ولاد. شحال؟ كاينين هادو. وهادو وصبعان اخرين ما وقعوش. المهم كاينين هادو وهادو. شحال؟ هادو الصبعان هادو الصبعان هادو. شحال مجوج بمرا انت؟ شي 14. 14؟ شي 14. وفين مسكنهم؟ مسكنهم كلها وساكنه انا كنولد وصافي. حنا اللي كنعرفوا اللي كيولد غير راك عارف الحيوانات. انت من الحيوانات ولا من البشر؟ انا من البشر اللي كيدعموا البشرية. البشر اللي كيدعموا البشرية. هو زيد اولدي الشكل في الشي الاولاد. شحال عندك سميتو؟ شحال عندك من بنت؟ عندي من بنت، عندي هادو. 5. وزيدهم على 20 هي 25 ولد. هادو غير اللي حاسب هذا. هادو غير اللي حاسب. غير اللي حاسب هذا. ما دخلناش في الحالة المدنية. شحال تقريبا يكون؟ الحالة المدنية عندي 6 الحالة المدنيات. عامرين، تا ورقة خاوية. الله تعمروا لنا تا هاد السطر هذا، نشريو شي بقيرات وشي حميرات، الله نوكلوهم عافاك. شحال عندك من بوله؟ انت تتشوف عندي الله شنو بوله؟ فين هي بوله؟ فين؟ باش كتضوي بالليل؟ تنضوي انايا، انا نضوي من عند الله، انا شنو نضوي؟ دابا علاش تسولني هاد الاسئلة؟ وشحال من ثلاجه عندك؟ ثلاجه؟ انا علاش جالس دابا انت؟ لا الثلاجة اللي تيديروا فيها بحال دابا الماكلة اللي غادي تشعط ولا شي حاجة. علاش ندير انا بالثلاجه؟ ما كتعرفش شنو هي الثلاجة؟ اش غندير بالثلاجه انا؟ التلفازه؟ غندير بالتلفازه انا. التلفازه ما كتعرفهاش؟ ما كتصنتش الاخبار، ما كتصنتش كذا. لا لا وليدي. شكون هذا اللي طيح عليك هاد اللعيبة ديال الاحصاء كيشدوا فيها الفلوس؟ وانا سمعت قال لك هاد الدويوير هذا، قال لك اسيدي تيضرب شي واحد عنده نضيضرات وتيسول، قال لك كيعمر الخناشي الفلوس. انت اللي كيبان لي دابا انت اللي خصك تعطينا الفلوس الحاج. علاش؟ 40 كيلومترات اصاحبي، وش ما عندكم لا طريق مقاده لا ديور مقادين لا فين يجلس. لا دابا نتوما واش تحشبونا؟ كنحسبوكم. على نتوما زعما ما قادينش تحسبونا بلا كارطات وداك الشيء ديال الحالة المدنيات. لا دابا حنا دابا فهمتيني، دابا حنا كنشوفوا شحال عندك من دري، شحال عندك من ثلاجه، وندخل الويفي واقيلا كتكونيطا في التليفونات. انا مول القمر اصطناعي انا direct. لا واش عندك الويفي ولا ما عندكش؟ انا مول القمر اصطناعي نيشان. هذا انت قمر اصطناعي عندك والثلاجه ما عندكش. دابا نتوما كاع وحلتو، دابا نتوما تحسبوا لادامي كما قال الصحراوي، كاع نتوما تحسبوا لادامي ما لقيتولوش الحل عافاك. راه الولد اللي كان ولدو كنمشيو نخيدوه حنا بلا كارطات ديالنا، هزوا الملفات وحسبوا البشرية زعما. علاش تحسبونا؟ علاش؟ اما عم ولا لا؟ راه دابا كنت غنعمر لك نسطر، ملي سمعتك قلت عندك قمر اصطناعي دايرو ما فهمت حتى لعبه، وقيلا انت اللي كتعطيهم الدولار الدوار كامل واقيلا. انا هو مول الدوار. انت هو مول الدوار. زيد سول زيد. شحال عندك من بلاد؟ بلاد؟ وراه غدار تعطيك العرب. والو راه خو طريق مفرج. الله عليك الحاج. حاج وش من حاج؟ عندك الذوق في هاد الشيء هذا. عندي البوق انا ماشي الذوق. ممكن نشوفوا لك البنات. البساله هادي. لا ما تبداش نخلط الصواب الحاج. لا الحاج والله تنزور امك. راسي شوية عافاك. انا باغي ندوق من الرمان. وانا نشوفوا غير الدراري عندك. الدراري كلها فين نتايا؟ ما محسوبينش عليك دابا. دابا عمر الصلاة، عمر الصلاة واخا نوض حيد عليا، راه صافي طلعتي لي الدم، راه انا تنزومق بنادم نقولها لك. اسمح لينا الحاج. فين غادي؟ دابا انت عندك القمر اصطناعي. فين غادي؟ ما يمكنليش نعمر لك السطل. اجي كول معايا، جلس جلس جلس. ندوقوا لك هاد الرمان هذا. والله ولدي كليتي هاد الرمان يا ولدي، لا خرجتي من هنا وما عمرتيش والو وليدي، والو ما قلت والو. شفتك بحال اللي كتزرنن. والله يا ولدي هي امك ربطك ليا، ها تاكل الرمان وتخرج. هاي هات. شنو قلت الحاج؟ ها؟ شنو قلت؟ قلت انت واحد الراجل زين يا ولا الله النار. واحد الراجل هنا في الدوار عندكم بغى يجوزني ببنته وما بغاش. ياه. ها؟ واحد ولدي اولا جوج كبيرات هو مشى لك الشيطان. قلنا لك حنايا شنو قلنا لك حنايا الحاج؟ هو ما تعمرش السطل ووري والديك. ودا الحاج؟ قلت لك السطل انا شنو بغى يعمر؟ انا دابا بغى يعمر. اي من تكمل الرمان نزيد في السماء الحاج ودعي الله ويوالي السطل غيعمر. نوض كاع عليا من هنا. انت ما تعمري سطل ما والو، يا تحاسبيني. عندي هنايا عندي البقر والحوال غاملي وحيد نعال والديك الكلب. قاعد عليا قاعد نعال والديك الكلب. والاحصاء ولا مول الثلاجة ولا نعال والدي الحمار اللي ولدو حيد. غنتضرب.